لك شو انت مجنون؟ الزلمة رح يروح من بين ايدينا، لازم ناخده على المستشفى. بكره كلها عم تفهم؟ ما عاد فينا نسوي شيء. قسما بالله. علي ما علي، قلت لك هلا وبدفنك قدام، عم تفهم؟ راح واحد مو ضروري يروح الكل، مو ضروري يروح الكل. تمام اكل طلقه بمقتله، يعني مات، يعني تمام مات، فهمت؟ اهدى بقى، اهدى. لازم نلاقي طريقة ندفنه فيها بدون ما حدا يحس. شو بك نوار؟ شو في؟ شو هذا الدم اللي على اوعي؟ ما في شيء. لك شلون ما في شيء؟ شو صاير معك؟ اختي عم اقول لك ما في شيء، مشان الله اتركيني. لك شلون بدي اتركك؟ قل لي شو صاير معك، خوفتني. رفيقي عمل حادث واخذنا اسعاف ومخطر. يا لطيف، كيف عملتوا الحادث؟ اختي ما بعرف، ما بعرف. لوين رايح؟ رايح اطمن عليه. طب طمني على حالك. ماشي. وما عدت شفته، ما بعرف ليش هيك صار معه. أحيانا بحس إنه أنا السبب. يمكن كان لازم أكون قريبة منه أكثر من هيك، بس هو ما أعطاني فرصة. الصبيان كتير بيكونوا صعبين بهالعمر، بدهم حدا قوي يكون فوق راسهم. أنا ما قدرت ألعب هذا الدور. بس أنتي حاولتي، ما لازم تحملي حالك هذا الذنب.